برنامج كوميدي طقه راح اخبزكم بيدي. جيب الليف ودن الليف راح نبيعك عالتصريف. نص صوتك نص الهوسه، احنا راح نبوسك بوسه. لا تتحرك لا تندار، غاب القط العب يا فار. فيتر طالب او بنشرشي، دكتور وشاب وبوزرشي، بنية عجوز وسايق تاكسي، الكل تضحك ما حد يبكي. اوسو نور وياك بطقه كلاسيكو التحشيش وتلقى شوقي مؤمل دندش نكهه، بالمشهد دخلتهم عركة. ديرة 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 ديرة، شغل طقه وعوف الحيرة. شوفه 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 شوفه، طقه اقوى من المعزوفه. ويطقه طق وتضحك، ويطقه طق وتضحك، ويطقه طق وتضحك، ويطقه طق وتضحك. طقه يفيدك مثل الروبه، طقه يدفي مثل الصوبه، طقه برمضان يونسنا، طقه هو يطلع حسنه. صار اساور رهام ويانا، لك عيني اطفر منانا، طقه يضحك كل الشارع، طقه خلي الدنيا تباوع، طقه يضحك عالمكشوف، تنسى همومك من تشوف. طقه تضحك حتى المرة تنق عليه، طقه تضحك حتى المرة تنق عليه. ما تنق هي لو ما جيتك نص الليل، ما تنق هي لو ما جيتك نص الليل، لو ما جيتك نص الليل، لو ما جيتك نص الليل. يلا كات فركش للبيت، يلا يلا انا جاهزة، يلا نصور. فركش خلاص راح نروح. يلا رجع، يلا خلينا نصور. الشاق وياك قبل دا اقول لك كات فركش، يلا يلا. عليك الله. ايه لا يا معود يا فركش، انت حتى اسمي ما قايله بالاغنيه اصلا، شلون اثبت وجودي؟ مشكلتك مو قاعد تجين متاخرة. يلا فركش يلا البيت. لا صعبة والله عليك. برا قطعه قطعه. ابد، طلعي برا، اوس طلعي برا. حسب عيني شو اوس اوس.